السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم معتز في قناة حكاوي تاريخ. ويلا يا عزيزي نبدأ القصة. بص يا سيدي، هو يا ترى لو التاريخ كان عنده حساب تيك توك كان هيصور لنا لحظة دخول الرومان مصر ازاي؟ هل كان هيعمل فلوج مع كليوباترا وهي بتجري؟ ولا يعمل لايف مع أنطونيوس وهو بيقول هو فين عقلي اللي كان هنا من شوية؟ تعال ندخل جوه الفيلم ده، بس مع شوية هزار عشان ما نزهقش. القصة يا سيدي تبدأ مع كليوباترا، الست اللي كان عندها ثقة لو وزعناها على قارة أفريقيا كلها كفاية. الست دي كانت ماشية وهي عارفة إنها نجمة الموسم. المهم يوم ما الدنيا اتزنقت والرومان قربوا، كليوباترا قررت تعمل حركة محدش هيقدر ينساها. بدل ما تقول يا جماعة نرتب الخطة، لا، راحت نطة في البحر. أنطونيوس طبعا شافها وقال يا خراب بيتي، ونط وراها. الرومان فوق السفن بيبصوا تحت ويقولوا ايه ده؟ اتنين بيغرقوا؟ هو ده الجيل اللي المفروض نقتله؟ يا رجالة افتحوا الباب وخلوه دخول. وهنا بقى مصر فتحت الباب للرومان من غير ما أي حد يضرب ولا طلقة. الرومان دخلوا وهي قايلة لهم اتفضلوا، الشاي على السخن. بعد ما الرومان دخلوا، مصر بقت عاملة زي بيت واحد صاحبك اللي سافر فجأة وعمك جرجس جه يسكن مكانه، ومن أول دقيقة يغير ترتيب الصالة ويشيل التلفزيون من مكانه ويفك التكييف ويقول ده هيودي كهربا كتير. الرومان كانوا كده بالظبط. أول ما دخلوا قالوا نظفوا المكان، عايزين شوارع أكبر، مسارح، تماثيل، حمامات عامة ومكتبات نروقها. المصريين واقفين بيبصوا عليهم، يا جماعة احنا كنا قاعدين كويس، ليه الهري ده؟ الرومان قالوا احنا بنعمر وبناخد ضرائب بسيطة. المصري بسيطة؟ ده انتوا لو شفتوا محفظتي هتزعلوا عليها. الوالي الروماني كان داخل مصر عامل زي المدير الجديد اللي لسه مستلم شركة وعايز يوري إنه جامد. أول يوم قال ممنوع حد يعترض، ممنوع حد يناقش، ممنوع حد يتنفس أكتر من 3 مرات في الدقيقة. المصريين بصوا لبعض وقالوا حاضر، بس ما تنساش إنك هتمشي وليه، وإحنا قاعدين هنا من أيام خوفو. الرومان بقى كانوا شايفين مصر زي تلاجة فيها أكلة حلوة، كل شوية يفتحوا ياخدوا شوية قمح، شوية ذهب، شوية فلوس. روما كانت جعانة ومصر كانت هي المطعم الرسمي بتاعهم. المصري زمان كان بيصحى الصبح يقول يا نهار أبيض، أنا رايح أدفع ضرايب ولا أزرع؟ وبالليل يقول يا رب بكرة الضرايب تبقى أقل. والوالي فوق راسه يقول والله لولا إني تابع روما كنت اتشحتفت. وطبعا في النص الرومان دماغهم فيها شوية حاجات غريبة. تلاقي روماني داخل السوق يقولك أنا عايز أعمل تمثال على شكلي وأحطه في نص المدينة. المصري يقوله ليه؟ يقولك عشان الناس تعرفني. يرد المصري يا عم خليك معروف بطيبتك مش بوشك. يقول الروماني احنا عندنا النظام غير. في الوقت ده المصريين كان عندهم 3 أنواع من المصريين. واحد بيقول أيوة يا روماني، حاضر يا روماني. والتاني بيقول يا عم دول ناس غربة، خلينا في حالنا. والتالت بيفكر يعمل ثورة، بس أمه تمسكه من ودنه وتقول اقعد هنا يا ابني، ما تفضحناش. الرومان كانوا بيحبوا البناء، المصريين بيحبوا الهدوء، فطبيعي يبقى في اختلاف. تخيل إن روماني يقول للمصري تعال اتفرج على المسرح، عندنا عرض كوميدي. المصري يرد يا عم احنا عايشين كوميديا. ومع مرور السنين البلد بقت خليط غريب، يوناني يكلم روماني، روماني يكلم مصري، مصري يقول كلمة قبطية والروماني يقول له انت بتشتم. المصري لا يا ابني، احنا بنتكلم كده. وكان في مواقف يومية تخليك تضحك غصب عنك، زي الفلاح اللي جاله جندي روماني يقول له هات الجزية. الفلاح يرد يا ابني استنى لما احوش. الجندي لا، دلوقتي. الفلاح طب خد البطاية دي رهينة. الجندي رهينة. الفلاح اهو لما ادفع خدها، لما ما ادفعش كلها. الجندي راجع لروما يقول المصريين عندهم طرق عجيبة في الاقتصاد، وبين ده وده في ثورات وفي مقاومة وفي ناس اتظلمت
وفي ناس اتغنت، وفي ناس اتسحّلت من كتر الضرايب. بس في الآخر مصر فضلت واقفة لحد ما جات ديانة جديدة بتنتشر وبتهز أوروبا كلها. بس دي حكاية لحلقة تانية. نيجي للسؤال اللي نبدأ بيه ونختم بيه الرحلة. يا ترى الشعوب بتقع عشان الأعداء أقوى، ولا عشان أصحاب القرار ساعات بيفكروا بقلبهم أكتر من عقلهم؟ والحكمة اللي ما يتعلمش من التاريخ، التاريخ يعلمه بس بطريقة وجع دماغ. هنا خلصنا القصة، وما تنسوش الاشتراك والليك، وسلام.